من كل عقلك ظاهرة هيك؟ شو بيقولوا عليك الناس؟ لك وجهك شو فاهمين؟ وعيونك منفخة كأنك واعية من النوم. لا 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 لا، لازم تحطي على القليل شوية ميك اب، شوي بس، ما حدا حيلاحظ. شو انت رايحة على عزاء؟ شو هالعباية هاي؟ شوفي شكلك فيها مثل الكيس. بدك اصحابك يتمسخروا عليكي؟ شو بدك اياهم يقولوا عنك؟ ما لقيت تلبس غير عباية الماما؟ لازم نلاقي لك عباية يكون تلبقلك. بعدين مين قال لك انه الحجاب لازم يغطي كل شعرك؟ لا هالحياة شوي. الشباب ما رح ياكلوكي. شفتي؟ هلا صرتي كولو مثل القمر، حجابك مثل ما هو. يلا يلا انا نازله. قال حجاب قال. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها